بالنسبة لك اكو واحد يجي ابتزك وقال لك اعطيني 15,000، ربي يحفظكم وقوم تعاونت ما دام كل احنا اخوتك ان شاء الله. ربي يحفظك حجي. محلاتكم صار شهر ونص مغلقة، جيت لقيتوا بيها نقص، لقيتوا محل مكسور، اكو محل احترق عندك هنا؟ اكو محل احترق. نقدم لك هذا العلم العراقي وهاي الورده، وربي يحفظك وكل احنا اخوتك وكل احنا قوم تعاونك ما ذلك. بس سؤال، لما جيتوا على محلاتكم لقيتوا بيها نقص؟ ابد، هاي شغله لا ما صاير ابد نهائيا. زين اكو واحد البارحة جا ابتزك قال لك الا تعطينا 15,000 الا تفتح نهائيا. مشكورين. شخص 15 عمركم، اكو احد مبتزك حجينا؟ احنا اخوانكم وانتم اخواتنا والعراق بلدنا كلنا. باسم ثوار ساحة التحرير طالعين نطالب لكم وإلنا بوطن وربنا يحفظكم ان شاء الله. السلام عليكم حجينا. هاي الورده رحم الله عليك، مقبول ان شاء الله. هذا العلم العراقي. حجي لما جيت هذا علم المحلات على الراس. ما حد غلطكم حجي. على الراس، على الراس. البارحة لما جيتوا لقيتوا نقص محلات. ما حد حاجيكم؟ احنا ممنونين واحنا اخوانكم. ارقابنا قبلكم. قال محل محروق اطلع محل مالك. الله يسعدك. السلام عليكم. باسم ثوار ساحة التحرير. هذا اخوانكم. وليداتكم احنا ان شاء الله. ما حد غاثكم. لا لا ان شاء الله. ما موجودكم. البارحة لما جيت فتحت لقيت محلك فيه نقص. لا.